السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم طلاب الصف التاسع الإعدادي بجلسة امتحانية جديدة. اليوم راح ناخذ إن شاء الله الوحدة الثالثة. هاي الجلسة الامتحانية طبعا ضلنا جلستين امتحانيات عن الوحدة الرابعة والخامسة، نكون خلصنا جلسات الامتحانية بخصوص الصف التاسع. إذا في هذه الجلسة إن شاء الله راح نشرح شرح مفصل للنموذج الامتحاني خاص بالوحدة الثالثة، دراسة نص من الوحدة الثالثة واستخراج مفرداته. راح نختار نص موجود ضمن الوحدة هي ونستخرج المفردات الهامة في الامتحان. تكملة شرح قواعد الوحدة الثالثة، طبعا بحث الأفعال الضمائرية راح ناخذ إن شاء الله. طريقة جديدة طبعا راح نشرحها عن ترتيب الجمل، وفي عندنا موضوع موازي وقائمة، طبعا موضوع موازي قائمة نصائح لحماية البيئة. بالنسبة لترتيب الجمل والموضوع الموازي إن شاء الله إذا ما خلصنا خلال الجلسة هاي راح يكون في تكتمة أو تكملة إن شاء الله لهاي الجلسة فيما بعد راح ننزل عنها إن شاء الله. تابعونا بهالحلقة هاي راح تشوفون شيء مفيد كالعادة إن شاء الله. طبعا هذا النص اخترناه من الوحدة الثالثة، ديزولي اللي ريستو دوكو محذوفة هاي العبارة. دو نوجور في أيامنا لي برانسيبال، دو نوجور في أيامنا لي برانسيبال كوز، طبعا برانسيبال صفة، كوز الأسباب الرئيسية. كلمة برانسيبال أخذناها قبل، رئيسية دو لا بولوسيون، بولوسيون للتلوث، هاي كلمة مهمة. بوليسيون دو لانفيرونمون، تلوث البيئة. كلمة انفيرونمون الكلمات اللي نأشر عليهن كلمات في غاية الأهمية، نكتبهن على الدفتر، مهمات. دو لانفيرونمون تلوث البيئة. أوربان الحضرية يعني البيئة المدن، تمام. أوربان متعلقة بالمدن، أوربان بيئة المدن. بروفين الناتج، surtout بشكل خاص، de la production من إنتاج et de l'utilisation واستخدام. la production مهمة، l'utilisation واستخدام. دي sources كلمة مهمة نحفظها، موارد دينيرجي الطاقة. دي ترانسبور وسائل النقل، وسائل النقل استخدام وسائل النقل. et des activités معروفة هاي الكلمة، والأنشطة اندستريال الصناعية، اندستريال الصناعية. agricole والزراعية، اندستريال صناعية، agricole زراعية. هذا يعتبر كوز أسباب de la pollution لتلوث de l'environnement البيئة، أي بيئة urbain الحضرية المتعلقة بالفيل بالمدن، تمام. ننتقل لفقرة جديدة. ست بوليسيون، بوليسيون هذا التلوث، طبعا كلمة بوليسيون مكررة، بوليسيون بوليسيون. هذا التلوث سو مانيفيست يظهر بار من خلال لابريزونس، من خلال لابريزونس ظهور دو سموك، سموك الدخان، ظهور سموك الدخان، وهي كلمة هامة. بريزونس من بريزونتي ظهر، بريزونس أو قدمت، تجي بريزونس ظهور، ديزولي. دونك نكمل. كيتان ميلانج الذي هو خليط، ميلانج خليط، خليط ميلانج دو بوليون من الملوثات. طبعا هي اسم الفاعل بوليسيون، لاحظوا التشابه، اسم تلوث. بوليون ملوثات. اتموسفيريك، اتموسفيريك الجوية، هو خليط من الملوثات اتموسفيريك الجوية. سوسموغ هذا الدخان، سوسموغ هذا الدخان، هذه الكلمات كانت لحظة سموغ، سموغ هذا الدخان. أباغي يظهر سو تحت، سو تحت لا فورم شكل، لا فورم فورم شكل
دان برويار. دان برويار تحت شكل ضباب. برويار ضباب. دو كولور ذو لون جون أصفر برون أسمر قاتم يعني. إبي سميك وهي كلمة مهمة. سميك راح ألونه بغير لون. إبي سميك وهي صفة مذكرة. إيتوفان. إيتوفان وخانق هاي الصفة أيضا مذكرة منتهية أنت مثل اسم فاعل منتهي بتي مذكر تؤنث بإضافة إبي سميك وخانق. إلي بريزون فهو متواجد دان لي جراند فيل وهي الكلمة المهمة فيل في المدن الكبرى. من شوي ذكرنا قلنا لكم أوربان هاي الكلمة راح أشرها بلون مختلف تماما. أوربان ثواني نمسح تمام. هاي الكلمة من شوي قلنا لكم هاي كلمة أوربان متعلقة بالمدن. أوربان فيل مي تمام مي لكن on le retrouve نجد نجد ذلك également كذلك on باناليو في الأحياء on باناليو ديزلي في الضواحي et à la campagne وفي الريف وهي كلمة مهمة. campagne وفي الريف surtout بشكل خاص à cause du vent بسبب الرياح. هنا كلمة فان رياح. كوز السبب ذكرناها المسببين الرئيسيين هنا. à cause de مصطلح بسبب دو فان الرياح. لو سموك هاي الكلمة للمرة الثالثة تتكرر. الدخان له دي كونسيكونس كلمة مهمة. له نتائج مثل ما شفنا الأسباب راح نشوف النتائج راح يصير بعد انتشار التلوث. سير له نتائج. سير لا سانتي على الصحة من الإنسانية. إيريت فهو يؤذي. ليزيو العيون فهو يؤذي إيش العيون. ليفوا والمجاري نازال والمجاري التنفسية. إريسبيراتوار نازال الأنفية. إريسبيراتوار والتنفسية. فوا طرق يعني بمعنى مجاري الأنفية والتنفسية. إبروفوك كلمة مهمة ويسبب. بروفوك يسبب دي مالادي أمراضا كاردياك قلبية. بولمونير ورئوية. بولمونير ورئوية كم مثل لاستم الربو أحد الأمراض تمام التنفسية. لا بوليسيون التلوث. طبعا الكلمة أصبحت بديهية. أتموسفيريك الجوي وهي كلمة تتكرر. أتموسفيريك الجوي. كوز يسبب. أون موين وسطيا. شاك أني كل سنة. لامور كلمة مهمة موت de 7 millions de personnes 7 ملايين شخص شخص dans le monde في العالم دون 600,000 en Europe منهم 600,000 في أوروبا. طبعا من ضمن 6 مليون 7 ملايين. نكمل. la pollution de l'air تلوث الهواء a attiré جذب l'attention انتباه كلمة attention انتباه de politiciens السياسيين politiciens ces dernières années في السنوات الفائتة أو الماضية. année dernière هنا صفة مؤنثة mais aussi لكن كذلك de la population سكان سيفيل المدن وهي كلمة مهمة مرادفة لمين لكلمة أوربان اللي ذكرناها بداية النص. هذه كلمات مهمة تراها يعني هاي كلمة أوربان مدن سيفيل سكان المدن السيفيل المدنيين يعني فهي المتعلقة بكلمة فيل مدن. هذه الكلمات ضروري ننتبه لها. ايدي شيرشور والباحثين. إذا هذا تلوث الهواء جذب انتباه مين؟ بوليتيسيان السياسيين في السنوات الماضية وكذلك مين؟ سكان المدن
دي شرشور والباحثين. beaucoup de villes الكثير من المدن، وهي كلمة مدينة تتكرر. الكثير من المدن كلمة بديهية في اللغة الفرنسية. on donc commencé بدأوا إذن à surveiller بمراقبة، وهي كلمة مهمة surveiller مراقبة la concentration انبعاث de smog الدخان. كلمة كررت smog. لاحظا هاي الكلمة مفروض نحفظها، ظهور الدخان، وهي أول مرة تظهر الكلمة بالنص smog دخان، وهي smog للمرة الرابعة، وهي للمرة الخامسة، فلازم نحفظها خلال النص. مظبوط. نكمل أعزائنا الطلاب في ملاحظات حلوة وجميلة ومميزة إن شاء الله خلال هذه الجلسة. et à mettre place ووضعوا اقترحوا يعني certaines désolé mesures بعض الإجراءات pour lutter للكفاح. mesure إجراء ضروري نحفظها هاي الكلمة إجراءات من أجل المكافحة. طبعا هاي خلينا بالوحدة الأولى contre ضد ce grand problème هذه المشكلة الكبرى. problem بديهية. طيب نشوف شنو هن الإجراءات. الإجراء الأول circulation، طبعا الحلول المقدمة يعني circulation السير alterné المتعاقب. في عندنا abaissement تخفيض de la vitesse السرعة، تخفيض السرعة. في عندنا ville sans voiture مدن بدون سيارات. في عندنا limitation تقليل de la circulation حركة السير en plein centre في مركز المدينة etc. إلى آخره. les grandes villes المدن الكبرى grandes villes ne reculent devant ne reculent لم تنقص تتوقف يعني devant أمام ريان شيء. pour essayer لتحاول essayer تحاول lutter مكافحة contre la pollution التلوث atmosphérique الجوي. tiré d'un journal مأخوذ هنا مو مقالة لازم نذكر المصدر مأخوذة d'un journal مأخوذة من صحيفة sur الانترنت على الانترنت. ننتقل الآن أعزائنا الطلاب إلى أسئلة النص الأسئلة المتعلقة بالنص. نشوف الأسئلة المتعلقة بالنص. répondez par vrai ou faux. أجيبه بصح أو خطأ. vrai صح، faux خطأ. عندنا dans ce texte في هذا النص on parle نتحدث d'une association عن مؤسسة qui s'intéresse وهي الكلمة المهمة التي تهتم على pollution بتلوث de l'air الهواء. مظبوط نحن جاء عن تلوث الهواء dans la mer في البحر. طبعا هنا الإجابة خطأ، احنا ما ذكرنا مؤسسة حتى بالنص، فكلمة البحر خطأ. احنا جاء نقول تلوث الهواء في المدن وليس في البحر. لو سموغ إذا الإجابة الأولى خطأ. لو سموغ الدخان a de bonnes conséquences له نتائج bonne جيدة sur notre santé على صحتنا et notre environnement وبيئتنا. نرجع للنص له نتائج إيش؟ mauvais نتائج سيئة بحسب دراستنا يعني. ومنطقيا مجرد ترجمة هذه الجملة دون الرجوع إلى النص الإجابة خطأ. حسب معلوماتنا العامة هل التلوث لديه نتائج سلبية أم إيجابية؟ يعني جا نقول نتائج جيدة يعني إيجابية mauvais. طبعا mauvais سيئة، لو كان كاتبين mauvaise طبعا لأنه هنا جمع مؤنث الصفة كتبت لكم إياها تمام mauvaise أحسن. فهنا لو كان mauvaise نتائج سلبية على صحتنا وبيئتنا كان قلنا صح، بس الإجابة هنا أيضا خطأ. الجملة هاي خاطئة بسبب كلمة بون وهي صفة مؤنثة خذيناها خلال المنهج. لاستم يعني الربو،
هاي الكلمة اللي أخذناها في النص. إتين مالادي هو مرض ريسبيراتوار تنفسي، كلمة مهمة، أي كلمة تذكر في الأسئلة خصيصا هي كلمات رئيسية. كوزي مسبب بار لا بولوسيون دو لير، من خلال تلوث الهواء. طبعا الإجابة صح منطقيا. الكلمات الهامة اللي درسناها بالنص إذا عرفنا نترجم هذه الجملة نقول الإجابة صح. نشوف الجملة اللي بعدها. لي جراند فيل، المدن الكبرى، فون تفعل سوكيل بوف، ما يمكنها بور لوتي لمكافحة لا بولوسيون تلوث دولير الهواء. طبعا الإجابة صح. وقت قلنا المدن الكبرى بآخر فقرة لن تتوقف أمام شيء. ننتقل حاليا لفقرة مهمة، الاختيار من متعدد. نشوف. طبعا القسم هذا قلنا العلامة 20 نقطة، ننتبه لهذا القسم مهم. طبعا أي كلمة ذكرناها حتى لو كانت بالإجابة الخطأ مثل ما كنا نحكي في الجلسات الماضية تعتبر مهمة. تمام. نشوف سو تكست، هذا النص A هو، هل هو أن ديالوج حوار، B أن أرتيكل مقالة، نحفظ ذا المفردات، أن سونداج استطلاع آراء، يعني أكثر من شخص يعطونا آراءهم، ان ميساج الكترونيك رساله الكترونيه. الرساله الالكترونيه بده يكون ايميل وجيميل، ما في. سونداج استطلاع بده يكون اكثر من شخص مكتوب على شكل حوار. طبعا اذا الاجابه ايضا خطا. ديالوج حوار نفس الشيء بده يكون اكثر من شخص. اذا هذا النص بان ارتيكل مقاله. ننتقل للسؤال السادس. لو سوجي موضوع برانسيبال الرئيسي دو سو تكست لهذا النص ايه هو la pollution de l'air، تلوث الهواء. la pollution هاي الكلمة اللي ذكرناها في النص، تلوث الهواء dans les régions في المناطق urbaines المدنية، يعني في المدن. هاي الإجابة ذكرناها في النص. la pollution تلوث de l'air الهواء dans les régions في المناطق montagneuses الجبلية. طبعا نحن تكلمنا عن المناطق الجبلية، أكيد لا، إجابة خاطئة، إجابة ب. La pollution de l'air تلوث الهواء dans les océans في المحيطات، وهي كلمة موجودة على فكرة بالوحدة، هي مجرد ذكرناها بالإجابات حتى لو كانت خاطئة. طبعا هي خاطئة لازم نحفظها. océan محيطات. La pollution de l'air تلوث الهواء dans les régions في المناطق ماريتيم البحرية. ماريتيم شو معناته؟ البحرية. إذا أي إجابة صحيحة؟ احنا ما ذكرنا المناطق البحرية أبدا، ذكرنا تلوث الهواء. قلت لكم الكلمة هي urban في المدن، في المناطق، في المدن. إذا الإجابة هي الإجابة الصحيحة. ننتقل للجملة السابعة. لابيسمو انخفاض de la vitesse السرعة أو تخفيض السرعة désolé. A minimise يقلل la pollution التلوث. B augmente la pollution يزيد التلوث. irrite les yeux يؤذي العيون. irrite les yeux يؤذي العيون. أي كلمة نذكرها مهمة ضرورية نحفظها حتى لو كانت إجابة خاطئة. طبعا سي خاطئة. cause يسبب des maladies respiratoires أمراضا تنفسية. إذا تلاحظون نرجع النص، كان في النص كاتبين إنه هاي من ضمن الإجراءات التي تساعد على المحافظة على إيش؟ على البيئة، يعني الإجراءات المقترحة لمواجهة التلوث. معناته إيش الإجابة؟ مينيميز تقلل لا بولوسيون التلوث. في ديمينيو تقلل أيضا مرادف كلمات معناتها ليميت يقلل، أيضا كلمة مهمة من ليميتاسيون موجودة بالنص، هذا معناها كلها مينيميز لا بولوسيون تقلل التلوث. إذا تخفيض السرعة، الإجراءات هذا ايش تساوي؟ هي اقتراحات لمعالجة التلوث، معناتها تقلل مينيميز لا بولوسيون تقلل التلوث. نروح على الجملة الثامنة. ليكسبرسيون العبارة ان ميلانج خليط دو بوليون، خليط من الملوثات. طبعا بالتعليقات أريد منكم مرادف كلمة مينيميز اللي ذكرناها خلال المنهاج. يقلل. تمام. الكلمات اللي تعرفونها بمعنى يقلل وهي مهمة. ديميني تكتبوا لي كتابة ديميني، وفي كلمة ليميتي قلل من أفعال المجموعة الأولى. طبعا الفعلين من أفعال المجموعة الأولى.
إذا نروح السؤال الثاني. الإكسبرسيون العبارة ان ميلانج، ميلانج وهي كلمة هامة، خليط دو بوليون من الملوثات. فودير هذا مصطلح بمعنى تعني لير هواء سان بوليون بدون ملوثات. سان بدون، تذكرون سان دوميسيل بدون مسكن. طبعا هنا قلنا لكم خليط من الملوثات، أكيد الإجابة خطأ. نشوف ب لير هواء بلان مليء دو بوليون من الملوثات، بالملوثات. طبعا الإجابة منطقيا صح. نشوف الإجابة سي لير هواء سان صحي. طبعا هاي نستبعدها، خطأ كلمة هواء صحي، خليط ملوثات أكيد ما راح يكون صحي. نشوف الجملة دي لير هواء avec un seul polluant، مع ملوث وحيد. نقول خليط من الملوثات، معقولة ملوث وحيد؟ طبعا هي السؤال نحفظها، كلمة هامة ذكرت بالوحدة الأولى مع ملوث وحيد. إذا الإجابة الصحيحة هي الإجابة ب، وهذا المصطلح بلان مليء موجود بالوحدة الأولى، هواء مليء بالملوثات. إذا خليط الملوثات يعني هواء مليء بالملوثات. هيك نكون خلصنا أسئلة النص. ننتقل للقواعد في ملاحظات مهمة جدا، إن شاء الله تابعونا لنهاية الفيديو. نشوف قسم القواعد. في عندنا الجملة رقم 9. طبعا بالوحدة هي الأفعال الضمائرية. الأفعال الضمائرية قواعدها يعني قليلة، نشوف حسب الضمير. طبعا الأفعال الضمائرية هو كل فعل سبق بسو يتحول بحسب الضمائر. طبعا راح نعطيكم يعني إن شاء الله في جلسة قريبة إن شاء الله قواعد الوحدة الثالثة، لحال نشرحها ممكن بتتمة الجلسة، راح نشرح فيها قواعد الوحدة الثالثة الأفعال الضمائرية بشكل سريع. لا بوليسيون التلوث، تمام. إيه هو ترو جدا. لا بوليسيون هاي الكلمة مؤنث مسبوقة بلا منتهية بالسون، أكيد راح تكون إيش؟ مؤنث. فبدنا الصفة هي، وجدا إيش؟ دانجيروس. الصفات المنتهية بأو الآخر إكس مذكر، الصفة مؤنثة لأنه هذا اسم مؤنث. هنا طبعا هاي الصفة جمع مؤنث. هاي الصفة المنتهية بآ إن صحي مفرد مذكر تؤنث بإضافة. إذا الصفة الصحيحة دانجيروس. ليش؟ لأن الصفات المنتهية أ إي إكس تؤنث بإضافة إيش؟ إس أ. نحذف الإكس ونضيف إس أ، أز يعني تكون مؤنث الصفة. إذا الإجابة الصحيحة هي إجابة ب. نشوف السؤال رقم 10. ليمير البحار، وهي كلمة جمع مؤنث. سومبل تبدو. طبعا هنا في خطأ، لازم ضايفين إن. داكوغ، ديزولي على الخطأ. تي البحار تبدو، ممكن أعدلها حاليا بالمونتاج، أعدل الكلمة وتطلع صحيحة إن شاء الله. البحار تبدو بوليون، هاي الصفة مذكرة منتهية بتي تؤنث بإضافة الصفات المنتهية بتي. بدنا نحن جمع مذكر، تجمع جمع مؤنث تزولي، تجمع جمع مذكر بإضافة اس، وجمع مؤنث هاي اللي هي الصفة المؤنثة نرجع نجمعها نضيف لها اس، فتصير الإجابة إذا الصحيحة بوليانت ملوثات، وهي كلمة مهمة على فكرة. شفتم حتى الكلمات الموجودة بالقواعد ذكرناهن إن شاء الله، ذكرناهن لحظة ضمن الأسئلة، أسئلة القواعد. شوف السؤال 11. ست فيل، هذه المدينة سوفر تعاني فراغ دو لا بوليسيون من التلوث أتموسفيريك الجوي. تعاني أبدا، هاي بدها نفي، كلمة جامي أبدا مطلقا. دومان غدا، غدا بدنا مستقبل، هذا مو مستقبل الفعل، إذا زاد خطأ. سوفان غالبا، طبعا هذا من ضمن الوحدة الثانية الدلالات الزمنية. سوفان غالبا، سوفان غالبا. إيير البارحة بدنا فعل بالماضي، ما عندي يعني بالجملة. سوفر حاضر ما نو ماضي، معناته أي إجابة صح؟ الإجابة سي من خلال الترجمة حتى. تعاني غالبا، هذه المدينة تعاني البارحة، ليش بس البارحة وتوقف المدينة؟ أكيد تعاني غالبا من تلوث الجو. نكمل. طبعا هاي الدلالات سوفان غالبا وغيره دلالات زمنية أيضا. وكلمة دومان بده يكون الفعل مصرف بالمستقبل، تمام. وكلمة إيغ البارحة بده يكون الفعل مصرف بالماضي، يكون ماضي مركب ماضي ناقص من خلال النهايات. نشوف السؤال 12. لا سومين بروشين،
زاد عن الدلالات الزمنية. كلمة بروشين الأسبوع القادم، القادم معناتها بالمستقبل. لي تومبيراتور درجات الحرارة، لاحظا اون ديمينيي، اون ديمينيي تقلصت، ديميني تتقلص، تتقلص بالزمن الحاضر. اون ديمينيي ماضي مركب، ديميني تتقلص، طبعا موجودة شارحين الأزمنة في القناة إن شاء الله. اللي بده المعنى متمكن من الأزمنة ممكن ترجعون على الفيديوهات فيها شرح للأزمنة. ديمينيوغون ستتقلص، طبعا الإجابة الصحيحة هي الإجابة سي، لأنه مستقبل يبقى الفعل كما هو منتهي بإر، أفعال المجموعة الأولى تبقى كما هي، وضفنا لنهاية المستقبل. طبعا الإجابة الأخيرة خاطئة أيضا. ننتقل لباقي الأسئلة. نشوف السؤال 13. جو هنا طبعا الأفعال الضمائرية، قواعد الوحدة هي الرئيسية. جو طبعا الأفعال الضمائرية هي أفعال مسبوقة لاحظا بضمير قبل الفعل، سو مو تمام إلى آخره. فالجو تأخذ الضمير جو راح يأخذ م، تمام، هذا الضمير يأخذ م، الأفعال الضمائرية. فعندي احتمالين صح، يا إما الآ يا إما إيش السي، حسب كل ضمير. مثلا جو تأخذ مو، التي أنت تأخذ ت، يعني غير الحرف الأول. فهنا عندي يا إما الإجابة جو مو برومين أتنزه، وفي جو مو بروس وفرشي. هنا نشوف الكلمة اللي بعد الفراغ أسناني، أتنزه أسناني، منطقيا هنا الترجمة ضرورية. الأفعال الضمائرية قلنا رح نذكرها من جنس إن شاء الله. فالإجابة الصحيحة هي الإجابة إيش سي. وفرشي أسناني نحفظها هيها، ممكن حتى بالامتحان تكون مهمة. وفرشي أسناني دان لسال دوبان، في صالة الحمام. بينما لو قلنا جمو برومين أتنزه مثلا في الغابة، فلازم أكون ذاكر كلمة فوري غابة، تمام، ذاكر هالكلمة هاي فوري. كلمة إيش؟ كلمة فوري غابة تكون الإجابة ممكن صح، أتنزه في الغابة فوري. بينما هين جو مو بروس يعني فرشي لدان أسناني. نشوف 14. إيغ البارحة، البارحة جو، هنا بدنا فعل مصرف. البارحة معناتها في زمن ماضي. طبعا ديزو اللي هنا ماني مغير الأجوبة، راح نشوف الإجابة الصحيحة طبعا هي الأولى جو سويز اللي ذهبت، تمام، أون فرانس إلى فرنسا. إذا كاتب صفات راح يتغير. نشوف الجملة 15. تو هنا بدنا ريجوليرمو بشكل منتظم، معناتها بدي فعل مصرف ريجوليرمو بشكل منتظم زمن حاضر. أنت تمارس بشكل منتظم التنس، التنس. هنا هذا مستقبل، بدي دلالات المستقبل غدا وغيره، دلالات المستقبل. هنا ب فوزي بالماضي الناقص، هنا سي بالحاضر، هنا دي بالماضي المركب لأنه عندي فعل أفوار آس مع اسم مفعول. إذا الإجابة الصحيحة هي الإجابة سي. نشوف الجملة 16. جم أحب سوربا هذه الوجبة، أحب هذه الوجبة، ديليسيو اللذيذة، طبعا وجبة مفرد مذكر. طبعا الصفات المنتهية أو إي إكس مذكر، تؤنث بإضافة إس. ديليسيوز مؤنث، أنا بدي مفرد مذكر. طبعا ديليسيوز هاي جمع مؤنث، هاي بون إذا صفة أيضا جمع مؤنث لأنه ضايفي له إن هي أول 3 حروف مذكر. فأنا بدي اليوم سوربا وجبة مفرد مذكر، إذا الإجابة الصحيحة هي الإجابة آ. نشوف السؤال 17. سانزا بري هذا المشرد، فيف يعيش، دانزين في إن المفرد المؤنث، بدي صفة مؤنثة. الصفات المنتهية بدي مذكر تؤنث بإضافة، بدي صفة مفرد مذكر، معناتها الإجابة ب. طبعا نستبعد الإجابة سي ودي، ليش؟ لأنهن جمع منتهيات بإس. نشوف الجملة 18. جو سي أنا أعرف، إن هي ميزون منزل مؤنث، إن طبعا بو صفة مذكرة، بالزاد مذكرة، بس هذا يكون الاسم مبدوء بحرف صوتي، هي ساكن هي صوتي. طبعا هنا مؤنث بدنا.
هاي الجمع معناتها أي إجابة بال. الصفات المنتهية تكون مؤنث. إذا je sais أنا أعرف إن بل ميزون منزل جميل qui se trouve يقع dans cette rue في هذه الشارع. طبعا اعذرونا طلابنا الكرام إذا كان في تقصير. طبعا إن شاء الله الجلسة الجاية راح نشرح فيها تتمة يعني هذه الجلسة، راح تكون إن شاء الله قريبا جدا غدا إن شاء الله بعون الله تعالى. راح تكون الجلسة تتمة، راح نشرح فيها الموضوع، راح نشرح فيها الأفعال الضمائرية اللي ذكرناها بالجلسة هاي بالسؤال رقم 13 وهي القواعد. الدلالات الزمنية أيضا راح نشرحها في أوراق مجهزة وجاهزات إن شاء الله مباشر نشرح فيهن الدلالات الزمنية. وترتيب الجمل والموضوع راح يكون كلياتن بجلسة واحدة. عيدة من الجلسة هاي كم مرة إن شاء الله ليش فيها كلمات مفيدة ومهمة، فيها بعض الملاحظات القيمة. موفقين إن شاء الله، ولا تنسون تدعمونا. موفقين. بون شانس.